اللحظة الذهبية في القطبية الأمريكية أو للقطبية الأمريكية كانت بعد سقوط الاتحاد السوفيتي وحتى عام 2001. في هذه الفترة تأسست للولايات المتحدة الأمريكية كل الأدوات التي تلزمها لتحقق مشروعها بسيادة عالمية. منظمة التجارة العالمية، البنك الدولي وصندوق النقد الدولي، مع العلم المؤسسات تأسست في وقت سابق بعد الحرب العالمية الثانية، إلا أنها أصبحت الآن أكثر فاعلية في تطبيق الرؤية الليبرالية الأمريكية. المؤسسات والمنظمات الدولية بما في ذلك الأمم المتحدة، أصبح من الواضح أن الولايات المتحدة هي التي تقود، هي التي تقرر، وهي التي توجه كل هذه المؤسسات. العولمة في هذه الفترة أصبحت مصطلحا شائع وذائع، والعولمة المقصود بها بالمناسبة في هذه الحالة هي الموارد الاقتصادية التي تشكل للعالم أجمع شبكة من المصالح تربطها ببعضها البعض، وفي مركزها طبعا الولايات المتحدة ومصالحها. ثم هناك العولمة التقنية. النموذجان الرئيسان للعولمة أو الركنان الرئيسان للعولمة هما الاقتصاد والتكنولوجيا.